هانتوما البنات انا حليت هذه، شوفوا كي كتجي رطبه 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 لواحد الدرجه ما كتصورش، كتجي اسفنجيه البنات. هانتوما كما كتشوفوا رائعه البنات، جربوها على حسابي. هاد لي كاب كيك راه تقدروا تستعملوهم حتى لوليداتكم بالنسبه لو غوتي ديالهم، هكا يديو معاهم ليكول، راه كتبقى شي حاجه ديال الدار احسن ليهم من هداكشي اللي كيتشرى من الزنقه. فريمون هانتوما شوفوا كيفاش دايره في الداخل ديالها، راه رطبه البنات، رطبه بزاف كاع. شوف انا غادي نزومي هكا باش تشوفوها مزيان، شفتوا زويونه بزاف البنات، غير جربوها على حسابي ان شاء الله راه غادي تعجبكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال يا ربي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه ديال لي كاب كيك، غنديرهم بالشوكولا نوار. وصفه فريمون سهله البنات وغادي تعجبكم اكيد، وسهله يعني وعلى قد الجيب. بالنسبه للمقادير البنات غادي نحتاجوا 3 ديال البيضات، نص كاس ديال السكر سنيده، نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال قهوه سريعه الذوبان. انا عبرت نص كاس ديال الماء ودرت فيه 2 معالق صغار ديال نيسكافي. عندنا هنايا واحد رشيشه ديال الملحه، غادي نحتاجوا 2 معالق كبار ديال الكاكاو. الا ما كانش ديال العبار خذوا هذوك الخنيشات، خنيشات ديال الشوكولات اللي كيتباعوا. عندنا معلقه كبيره ديال الخل ومعلقه كبيره ديال الزبده، انا هنايا ذوبتها لانها كانت عندي في الثلاجه. عندنا هنايا شويه ديال القشور الحامض، غنحتاجوا 2 خمارات وفانيا. للتزيين غادي ناخذ الشوكولا بلون هكا قطعته مربعات، هو اللي بغيت نزين به هاد لي كاب كيك. الا ما كانش متوفر عندكم راه ممكن تستعملوا لي بيبيت ديال الشوكولا نوار، حتى هما كيجيو زوينين في هاد لي كاب كيك. بالنسبه للدقيق غادي نستعمل 2 كيسان ديال العنبه، وبيان سيغ راه حنا غربلناهم من قبل. ندوزو دابا للطريقه ديال التحضير ديال هاد لي كاب كيك البنات، راه فريمون طريقه سهله وزوينه. هانتوما البنات خديت اناء درت فيه 3 البيضات ديالي. واحد المعلومه البنات على ود البيض، دائما خليوه بدرجه حراره ديال الغرفه، ماشي غير تجبدوه من الثلاجه وتبداو تخدموا به، لانه الا كان بارد ما كيطلعش والكيكه ديالكم ما كتصدقش. بزاف ديال البنات كيتشكاو من ان الكيكه ديالهم ما كتصدقش ولا كتكون منفوخه في الفران، ملي كيخرجوها كتنزل. من الاسباب ديال هذه القضيه البنات هو البيض كيكون بارد، يعني ما كيكونش بدرجه حراره الغرفه، كتجبدوه من الثلاجه وكتخدموا به ديريكتومون. بالنسبه للكيكه دائما كيف ما قلت لكم البيض يكون دافي، يعني بدرجه حراره الغرفه، باش هكا كيعاونكم على الكيكه ديالكم باش كطلع. كاينه عندي واحد الوصفه البنات ديال الكيكه الاسفنجيه كنديرها بطريقتي وكتجي زويونه بزاف، ان شاء الله ملي غادي نبغي نصاوبها راه غادي نشاركها معكم وغادي تعطيكم النتيجه اللي هي زويونه بزاف، النتيجه اللي كيقلبوا عليها كاع البنات، باش كتبقى الكيكه ديالهم طالعه وكتجي يعني رطبه ومفشفشه كما كنقولوا. المهم هنا خديت 3 البيضات ديالي، غادي نزيد عليهم ديك الرشيشه ديال الملحه اللي قلت لكم في الاول. ضروري البنات الملحه لانها هي اللي كتقاد لينا الذوق في الكيكه وكتوازن لينا المذاق، يعني باش كتجي كيكه بنينه ماشي غير حلوه وصافي. هنايا غادي نزيد السنيده ديالي، قلنا نص كاس ديال السنيده، غادي نخلطو مع هذا البيض وغادي نرجع لكم. هنا البنات كيف ما كتشوفوا انا خدمت البيض ديالي مزيان هو السنيده وديك الرشيشه ديال الملحه حتى تضاعف الحجم ديالو واللون ديالو ولا ابيض، يعني ما بقاش كتبان ديك الصفوريه ديال البيض. دونك هنا شنو غادي نزيد البنات؟ غادي نزيد هذاك نص كاس ديال الزيت، عفوا نص كاس ديال الزيت، فوالا، وغادي نطرب وغادي نعاود نرجع لكم. فوالا البنات انا خدمته هنايا مزيان مع هاد البيض والسنيده، خدمته مزيان. ها هو كتشوفوا القوام ديال الخليط كيفاش ولا. شنو غادي نزيد دابا؟ غادي نزيد هذيك المعلقه ديال الخل اللي عندي،
الخل تا هو البنات ما يكونش بارد. دائما خرجوا المقادير ديال الكيكه من قبل ويكونوا بدرجه حراره الغرفه باش هكا ما كيهبطوش لكم القوام ديال الكيكه. زدت هذيك المعلقه ديال الخل وغادي نزيد المعلقه ديال الزبده لان ذوبتها. هي البنات شفتوا راه مع الحل بارد راه عاودت جمدات. انا غادي ننزلها وغادي نرجع لكم. هانتوما البنات رانا نزلتها هنايا في الاناء ديالي وغادي نخدم التراب. هنا غادي نقطع الفيديو حتى نكمل التطراب ديالي وغادي نرجع لكم باش هكا ما نصدعكمش بالصوت ديال التراب. دابا البنات في هذه المرحله غادي نزيد هذيك القشره ديال الحامض. هذه اختياريه البنات، اللي ما كتبغيش الطعم ديال الحامض ما تزيدهاش. انا كيعجبني الحامض في الكيكه، كيجي واحد المذاق اللي هو زوين بزاف. تقدروا تعوضوا حتى بالقشره ديال الليمون، راه كتماشى بزاف مع الطعم ديال الشكلاط، كيجي معاها رائع. هنايا غادي نخوي داك نص كاس ديال قهوه سريعه الذوبان. فوالا حتى هي راه دافيه البنات، راه ما سخوناش صافي. وغادي نخوي حتى 2 معالق ديال الكاكاو اللي عندنا. كيف ما قلت لكم الا ما عندكمش هذا ديال العبار راه ممكن تستعملوا غير دوك الخنيشات اللي كيتباعوا بدرهم ونص، راه ممكن يعوضوا لكم هذا الكاكاو. غادي نخلط هادشي كامل بالتراب وغادي نرجع لكم. صافي هنايا راني خلطت الكاكاو ديالي مع الخليط الاولاني اللي كان عندي وحيدت الخلاط الكهربائي وغادي نستعمل غير هذا الخلاط اليدوي. دائما من نبغيو نزيدوا الدقيقه البنات في الكيكه نحيدوا الخلاط الكهربائي، لان بعض الخطرات كتقدر تخسر لكم هذا الباطور ديالكم، يخسر الا زدتوا الدقيق وكان شي كميه اللي يعني كبيره بزاف كيقدر يخسر. المهم كنبقى نزيد هنايا الدقيق تدريجيا. غادي ندير هكا، غادي ندير واحد 3 المعالق كبار عامرين وغادي نطرب. فوالا كنستمروا بهذه الطريقه البنات. وكيف ما قلت لكم راه الدقيق راه مغربل من قبل ما نحطوه هنا في الخليط، راني غربلته. فوالا كندخلوا داك القياس ديال الدقيق اللي عندنا، كنبقاو نزيدوه تدريجيا وكنخلطوا. غير تبعوا البنات هاد الخطوات هذه. سمحوا لي راه كنبقى يعني كندوي على التفاصيل بزاف، ولكن باش ان شاء الله الوصفه تجيكم ناجحه. هانتوما كتشوفوا راه بدات كتقال، بدات كتعقد لينا الكيكه ديالنا. غادي نخلط مزيان ونزيد الكميه المتبقيه ديال الدقيق. هنا البنات 2 كيسان ديال العنبه. الا خصاتكم شويه بعض الخطرات كيكون الفورس يعني كيشرب ولا هذا، ولا الا خصاتكم شي كميه غادي تزيدوا غير قياس معلقه وحده. انا غادي نوريكم القوام اللي خصكم تحصلوا عليه. صافي كنخلط، نستمروا دائما في التخليط، نخلطوا مزيان كاع الجنيبات ديال هذا الاناء ديالنا، نطربوا مزيان. انا غادي نقطع البنات حتى نطرب مزيان وغادي نرجع لكم. فوالا البنات هانتوما راه حتى ديك الكميه الصغيره اللي كانت باقا عندي ديال الدقيق هنايا في التبصيل رانا كملتها، دخلتها في لو كيك ديالي. هانتوما القوام اللي خصنا نحصلوا عليه. الا خصكم واحد شويه ديال الدقيق غادي تزيدوا غير معلقه صافي، معلقه وحده فقط، ما تكثروش عليها. كيف ما قلت لكم راه القياسات عطيتهم لكم معبورين البنات ومضبوطين. واحد لاستيس البنات بالنسبه للكيكه بعض الخطرات ما كان يعني بالنسبه للمبتدئات يعني ما كيعرفوش القياس ديال الدقيق اللي خصهم يستعملوا بالضبط. غادي نعطيكم واحد لاستيس غادي يساعدكم بزاف. دائما هزوا الفوي ديالكم وحاولوا تكتبوا 8 بحال هكذا، حاولوا تكتبوا رقم 8. الا بقات زاكيه ديك 8 ما كتحركش يعني بقات فوق الخليط باينه، دونك هنا راه صافي الكيك ديالكم خدا القياس ديالو ديال الدقيق الكافي. يعني هنا ما غاديش نحتاج نزيد كاع الدقيق، راه الخليط ديالي هو هذاك. دابا غادي ندوزو للمرحله المواليه. غادي نخوي دابا الفانيا ديالي، فوالا، وغادي نخوي الخمارات حتى هما. دائما نخليهم هما في اخر مرحله. نخلي هنايا راه نوضت العجاجه. المهم غادي نطرب هاد الخميره مع الفانيا، نخلطهم مزيان باش الخميره ديالي متبقاش مكوره ليا في بلاصه وحده.
وغادي نعاود نرجع. صافي دابا خلطت الخمارات ديالي، 2 خمارات وفانيا دخلتهم في الخليط ديالي. كيف ما كتشوفوا هنا جبت الطاوه ديالي اللي غندير فيها لي كاب كيك وغلفتها بهاد الكويرطات هادو. اللي ما عندهاش الكويرطات راه ممكن دهن غير لو مول ديالها بالزبده وشويه ديال الزيت، بالزبده عفوا وشويه ديال الدقيق. اللي بغات تستعمل غير هاد الكويرطات بوحدهم في طاوه ممكن تستعملهم، انا فضلت ندير هاد الطريقه هادي. صافي موراها كنبداو نهزو الخليط ديالنا وكنعمرو هاد الكويرطات هادو غير بشويه علينا البنات باش هكا ما نعمروش الجنيبات ديال المول وتحرق لينا. غادي نحاول نعمر الكويغط ديالي هكا، ما كنعمروهمش البنات حتى للفوق، دائما نخليو واحد ربع ديال هذاك الكويغط خاوي باش تلقى الكيكه ديالي فين تطلع. فوالا بهذه الطريقه البنات كنخليو لها دائما المساحه فين تطلع. كنستمر على هذه الطريقه هذه حتى كنعمر الكويغطات ديالي كاملين. راه فريمون يعني كتخرج لك واحد الكميه اللي هي لا باس بها. وبيان سور اللي بغات كميه اكبر غادي تضاعف المقادير. المقادير البنات راهم كيف ما قلت لكم راه مضبوطين بزاف كاع، غير تبعوهم حرفيا وان شاء الله راه غادي تصدق معكم. فوالا غادي نستمر على هذه الطريقه البنات وغادي نرجع لكم ان شاء الله. صافي البنات هنا بعد ما كملت الكميه ديال الكيك ديالي كامله كيف ما كتشوفوا عطاتني 12 الكاب كيك مضبوطه، يعني صافي هزات لي الكميه كامله، ما احتاجيتش باش نزيد مازال الكويرطات. دونك هاد الكميه هذه كيف ما قلت لكم كتعطيكم 12. اللي بغات كميه اكبر بيان سور غادي تضاعف المقادير. دابا غادي ناخذ الشوكولا بلون ديالي كيف ما كتشوفوا انا قطعته مربعات صغار، يعني هذا كيبقى اختياري اللي على حساب الذوق ديال كل وحده. اللي بغات الشوكولا نواغ راه غادي ديرو، اللي بغات لي بيبيت دو شوكولا راه غديرو. المهم انا اختاريت هذا الشوكولا الابيض هو اللي متوفر عندي الان، وقلت باش نفتحوا شويه اللون ديال لي كاب كيك ما يبقاش هكاك كحل. سورتو كو انا دابا استعملت الشوكولا نواغ اللي هو ديال العبار، هذا كيكون فريمون كتجي الكيكه به كحله بزاف. دونك قلت علاش لا ما نفتحش لهم اللون بهذا الشوكولا بلون. المهم هداكشي كيبقى على حساب الذوق ديال كل وحده فيكم. غادي نستمر على هذه الكيفيه هذه، غادي نزوقهم من الفوق. وهنا بيان سور الشوكولات كيهبط ملي كيدخلوا الفران، راه كيهبط وكيعطينا واحد المنظر اللي هو زوين بزاف. هاد الوصفه البنات ديال لي كاب كيك راه كنت دقتهم عند واحد الصديقه ديالي، دقتهم عندها صوباتهم وفريمون عجبوني بزاف. قلت لها عطيني المقادير ديالهم وجربتهم وفريمون جاوني زوينين عجبوني. داكشي باش درتهم لكم هنايا في القناه. وبالنسبه للبنات اللي اول مره غادي تشوف القناه ديالي ما تنساش ديري اشتراك وتفعلي الجرس باش هكا ان شاء الله يبقى يوصلك كل جديد. القناه ديالي البنات راه مازال جديده، انا يلاه بديت فيها. كنتمنى انكم تشجعوني بلي لايك وتشاركوها مع الاصدقاء ديالكم الى يعجبكم المحتوى ديالها. ان شاء الله راه غادي نقدم فيها وصفات اللي كثيره ان شاء الله، وصفات ديال الطبخ، وصفات ديال العنايه بالشعر والجمال ديالنا.
يعني غادي تكون قناه متنوعه ان شاء الله. تلقاو فيها كاع داكشي اللي كتقلبوا عليه. فوالا البنات بهذه الطريقه هذه. دونك غادي ندخلهم دابا للفران وغادي نرجع لكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا البنات انا دخلتهم دابا للفران. غادي نشعل عليهم غير لتحت، الفوق ديال الفران ما غاديش نشعلو. غادي نديرو على درجه حراره 180 مده ديال 30 دقيقه، ما غاديش نحل عليهم. تفوت ان شاء الله 30 دقيقه وغادي نشوف الا بانوا لي طلعوا مزيان راه غادي نجبدهم باش نقلبهم واش طابوا من الداخل ولا لا. الا بان لي راه مازال راه غادي نزيدهم اكيد، والماكسيموم راه ما غاديش يفوتوا 40 دقيقه. كيف ما قلت لكم العافيه تكون شاعله غير لتحت، الفران يشعل غير من التحت، الفوقاني ما تشعلوش، على درجه حراره 180 مده ديال 30 دقيقه ونراقبوه. صافي البنات، ها هما لي كاب كيك ديالنا بعد ما وجدوا. غادي نجربهم بهذا القطيب هذا بحال هكذا. هانتوما كتشوفوا البنات راه كيخرج ناشف ما فيه حتى شي حاجه. فوالا هانتوما كيف ما كتشوفوا راه حتى داك الشوكولا بلون راه كيذوب. هانتوما راهم كيجيو واعرين البنات، جربوهم على حسابي ما غاديش تندموا عليهم. فوالا دابا غادي نخليهم يبردوا، عاد نحولهم لطبق التقديم ونرجع باش نكمل معكم. لي كاب كيك ديالنا البنات حطيتهم دابا في طبق التقديم، جاو على هذا الشكل هذا، راهم واعرين البنات. جربوهم على حسابي، راه وصفه ناجحه 100% ان شاء الله. انا غادي نحل دابا وحيده وغادي نوريها لكم. هانتوما البنات انا حليت هذه، شوفوا كي كتجي رطبه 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 لواحد الدرجه ما كتصورش، كتجي اسفنجيه البنات. هانتوما كما كتشوفوا رائعه البنات، جربوها على حسابي. هاد لي كاب كيك راه تقدروا تستعملوهم حتى لوليداتكم بالنسبه لو غوتي ديالهم، هكا يديو معاهم ليكول، راه كتبقى شي حاجه ديال الدار احسن ليهم من هذاك الشيء اللي كيتشرى من الزنقه. فريمون هانتوما شوفوا كيفاش دايره في الداخل ديالها، راه رطبه البنات، رطبه بزاف كاع. شوف انا غادي نزومي هكا باش تشوفوها مزيان. شفتوا زويونه بزاف البنات، غير جربوها على حسابي ان شاء الله راه غادي تعجبكم. ما تنساوش البنات تخليو لي لايك وشي كومونتير الا عجبتكم الوصفه بيان سور، وشاركوا الوصفه مع الاصدقاء ديالكم الا عجبكم محتوى ديال القناه ديالي. وشكرا على المشاهده.